كنهضر معاهم ديما، كنعطيهم وصفات. اما البنات اللي كتسبني وكتخسر الهضرة، بنات مسكينين مستشات قبوعات، ال moustache ديالهم وصل رقبتهم تحت رجليهم، اويلي ما بقى والو نديرو على اتصالات المغرب. ايوا يا اختي خصك تجي لي trois كل 3 ايام يا اختي porte-clés باش يلا تحيدي داك ال moustache، sinon تولي غوريلا. وجاية انا تحطي معايا، انا راه زوين عليك، انا professionnelle عليك. المكياج اللي كندير انا وكنحطو والميكي اللي كيحطو راه professionnel عليك، عليك نتيا يا اختي. انتي ويلي ما كتعرفي حتى تحطي لا ايلاينر، ما كتعرفي حتى تركبي لا ماسكارا، ما كتعرفي تقدي حجبانك، وجاية تحطي معايا انا. Non c'est impossible حبيبه، حبيبه يا اختي. ما عرفتش شنو نقول لك. الفوفونه ديالك كي الريه غادية وكتقطري بحال شي كلبه، شي جيفه ميته 3 سنين هادي، وجاية انا تحطي معايا. لا يا اختي، لا يوجه الكلاس اللي ما يحلى ما يملاس. انا زوينة عليك oui بزاف، وانا بزاف عليك، وانا classe عليك يا اختي. وجميع المثليين اللي عندهم عداوة مع دوك البنات هادوك vraiment راه خصكم تطيحوا ليكم السوق، حيت وليتو مدلولات مقموعات بايرات. Oui je parle sérieusement، ماشي على البنات اللي كنبغي انا، mais البنات اللي عندهم حريق، عندهم النبوله الولسيسه كدروم جيت المثليين. ايوا اللي تشفى التبله. ويا اختي بغيت نقول لك راكم غير dégueulasses، وراكم غير محروقين، وراكم مدلولات، وراكم dégoûtants، parce que كتمشيو على درهم السريعة، على رايبي، على panaché، وكتمشي مورا الشجاري بالعبايه ديالك وديري سمع الله لمن حمده مورا الشجاري. وبخيت هادشي عندي انا تحطي معايا. Non يا اختي، المثليين classe عليكم وبزاف عليكم، فين توصلوهم؟ ونهار تلاقي مع شي واحد وطيحي من قيمته، راه هو بنت بحالك بحالو. الا ما حكلك وجهك مع الحيط ما تسمينيش ايوبه. ايوا عافاكم اللي عندهم شي عداوة مع المثليين خصوصا البنات يحترموا راسهم، parce que راه بزاف عليكم المثليين.